السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقه، كما عودناكم دائما كاين جديد، واليوم ان شاء الله انا proposer لكم les garde-robes كاع ال métrage على حسب الطلبيات تاع اللي داروها المشاهدين تاعنا. اليوم ان شاء الله نضربوا دوره للمحل وعطونا رايكم ان شاء الله. خوتنا ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن تاعكم كما عودناكم دائما بجديد. تفضلوا معنا خوتنا. السلام عليكم الله، واش الاخ؟ بخير. كم لك حالي؟ اليوم ان شاء الله نروحوا نوروا المشاهدين تاعنا les garde-robes، وان شاء الله تكون حاضر معايا باش نديروا métrage، اي حاجة تعجبهم في ال garde-robe حنا واش نديروا؟ نساعدوهم، ما كاينش كاع. ورانا في خدمتهم، خدمتهم. والاثاث ثقة toujours في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتنا تفضلوا معنا نوريكم les garde-robes. خوتنا كيما صارت طلبيات على les garde-robes، اليوم ان شاء الله نخلي لكم les garde-robes كاع les modèles اللي عندنا. عندنا 3 portes، عندنا 2 portes، عندنا 2 sur 2، عندنا 3 sur 3. خوتنا عندنا في ال bois rouge وعندنا في ال hêtre، خوتنا عندنا ال blanc وعندنا ال marron. خوتنا نبداوكم بسم الله بهذه 3 portes، 3 portes coulissant سميناها 3 lames. La finition عن اثاث ثقة خوتنا تعرفوها، وان شاء الله اليوم غنشرحها لكم واطول عليكم. خوتنا نبدا لكم ب la garde-robe، la garde-robe تاعها اللي درنا فيها الطول تاعها هذه 2 متر، 2 متر، 2 متر 3، 2 متر 3. نديرو الطول تاعها خويا وليد. الطول تاعها فيها 2 متر 15 خوتنا. 2 متر 15 خوتنا هنايا خدمنا، هنايا درنا لها les étagères. خوتنا la finition عند اثاث ثقة تعرفوها، finition واش تشوف من برا تشوف من الداخل. هذه la garde-robe اللي درنا فيها 4 les étagères، كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تلفت خيرك يلا. خوتنا نروحوا la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها هنايا درنا فيها الطاجيره، فيها tringle، هنا درنا لها tiroir. خوتنا هاوليكم finition تلقاوها toujours عندنا مضمونه. نزيدوا نروحوا منها كذا ومثليه، فيها 4 les étagères، كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات. خوتنا la garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 3 والطول تاعها فيها 2 متر 15. خوتنا finition عند اثاث ثقة هذه تعرفوها، والسعر تاعها خوتنا درناه 5 ملايين و700، فيها توصيل حتى تاخذ الدار ان شاء الله. نروحوا deuxième garde-robe خوتنا ثاني toujours، هذه design واحد اخر في ال marron، في ال marron درنا لها motif شباب بزاف. finition خوتنا هايكم تشوفوا على المباشر. الطول تاعها خوتنا عطيني شوفتها. الشكل تاعها شباب. الطول تاعها اللي درنا فيه متر و 170، 170، 170 خوتنا. الطول تاعها 170 كذا ومثله. نزيدو هنايا ارتفاع، ارتفاع voilà سليم c'est bon. فيها 2 متر، 2 متر 2 ميتات و20 خوتنا. و la finition خوتنا تحسبها bois hêtre هي bois rouge خوتنا، والسعر تاعها درناه ب 6 ملايين و300 خوتنا. نزيدو نروحو هنايا la garde-robe تاعها خوتنا، هذه حاجة تعرفوها. شوف خوتنا، شوف la finition من برا وشوف la finition من الداخل. وهذه ثاني درنا فيها 4 les étagères، فيها 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تلفت كيرك يلا. هنايا درنا فيها la garde-robe، la garde-robe تاعها اللي درنا هنا فيها طاجيره، هنا تجي الترين تاعك، هنا زدنا لها tiroir خوتنا. هاي ليكم حاجة من نوع الرفيع خوتنا. واش نقول لكم السعر تاعها قلنا لكم بلي درناه 6 ملايين و300 واصله حتى باب الدار. زيدوا شوفوا موديل واحد اخر خويا وليد. نعم. صار طلبيات على كل حال على 2 sur 2، ودرنا لها هنايا plus deux tiroirs خوتنا. هنا فيها deux bleus bas، هنا فيها deux portes coulissantes بالمفتاح، وهنا درنا لها ثاني deux portes coulissantes بالمفتاح خوتنا. هاي ليكم بال flambage روعه الله يبارك. finition ما نحكي لكمش فيها design شباب بزاف يتابع الفوق ولا تحت خوتنا. même ال tiroir هذيك حاجة من نوع الرفيع، وهذيك خدمناها بالمفتاح كما قال الاخ وليد الله يفتح علينا. خوتنا هنايا فيها 3 les étagères، كي نقول 3 les étagères فيها 4 طبقات. هنا مخدومة بال métier، هنا كذا ومثليه le haut تاعها كذا ومثليه، زيد le haut تاعها كذا ومثليه خوتنا. la finition ما نحكي لكمش، هنا les étagères وهنا la garde-robe خوتنا. finition ما نحكي لكمش 2 sur 2. خاوتنا. والسعر تاعها اللي درناه 4 ملايين و700 خاوتنا. 700 متر ولا نزيدوا ال métrage تاعها خاوتنا، هاي لكم لا هنا خويا voilà. ال métrage تاعها فيها 2 متر 25، 2 متر 25. الطول تاعها خويا وليد ارتفاع فيها 2 متر 30، 2 متر 30 ارتفاع 2 متر. ارتفاع هذه 2 sur 2 خاوتنا. نروحو نزيدو اللي صارت عليها طلبيات بزاف هي الابواب، la garde-robe في الابواب خاوتنا، واثاث ثقة خمس ثاني في المشاهدين تاعها وزبائنها، وانا جبناها لهم بالمفتاح ودرنا فيها هنا double bas فيها trois tiroirs خويا وليد، trois tiroirs عامله الفينا تاع اللوحي بان خاوتنا مخدومة بال flamage، ها ال flamage تاعها خاوتنا finition عند اثاث ثقة تعرفوها. هنا درنا فيها double bas، زدنا le haut تاعها خاوتنا، حاجة صحيحه وحاجه dure. نزيدو نروحو la garde-robe تاعها خاوتنا، هاي ليكم المشاهدين تاعها صار طلبيات. حاليا هذه ال style تاع بكري خويا حاليا. موديل تاع هذا style Louis Philippe خويا سليم. Louis Philippe حاجة بكري، même هذا الاخر style بكري خويا حاليا، يعني قسنا جدودنا والتراث تاع جدودنا خويا حاليا. وحنا كيما يقولوا ناس بكري مش من القديم نخرجوا جديد، وجديد بالطول يقدم خويا سليم، ورجوع الى الاصفاديله خاوتنا. حنا صار طلبيات على الابواب وخرجنا لهم في الابواب في style Louis Philippe style français، وخرجت finition خاوتنا شوفوا على المباشر بال flamage finition الله يبارك. هنا تاعها حاليا نديرو السعر تاعها، السعر تاعها انا دايرينو 59 خاوتنا، 58 5 ملايين و800، 5 ملايين و800 واصله حتى الباب بالنقل والتركيب ب 58. هذه بدون نقاش، اثاث ثقة معروفة بالنقل والتركيب خاوتنا. نديرو ال métrage تاعها عليكم تاعها هذه 2 متر حاليا الفوق الفوق خويا. هاي شحال فيها؟ هاي حاليا قلهم 2 متر 40، 2 متر 48 خاوتنا، غير 2 متر 50. الله سامحني خويا وليد، وزيدوا الطول تاعها خويا وليد. ارتفاع حاليا، ارتفاع خاوتنا الطول تاعها 2 متر 50. الان راح نقيسوا الارتفاع تاعها خاوتنا. الارتفاع تاعها تحت تحت فيها 2 متر 10، 2 متر 10، 2 متر و10 خاوتنا. هنا درنا فيها كما قلنا لكم 2 متر 30 على 2 متر 10، 2 متر 10، 2 متر 10، 2 متر 30، 2 متر 50 على 2 متر 10. بارك الله فيك. هنا نزيدو نشرحها لكم خاوتنا اللي قلنا لكم درنا فيها 3 les étagères. تلفت خيرك يلا خاوتنا، شوفوا العرض تاعها وفيها 4 طبقات، 1 2 3 4 خاوتنا، ومخدومه حاجة dure وكاع multipliée خاوتنا بال bois rouge تاعها finition. شوفوا la finition خاوتنا بال flamage بال noir. هنا درنا la garde-robe تاعها خاوتنا، هاي لكم. هنا تجي طاجيره وتجي tringle، حاجة ما شاء الله، حاجة ما شاء الله. و côté botanique كذا ومثليه، فيها 3 les étagères، حاجة ما شاء الله، حاجة الله يبارك. خاوتنا 5 مليون ويسو، 5 مليون ويسو خاوتنا. بعد ما صارت طلبيات على الابواب اثاث ثقة خدمت المشاهدين تاعها، والحمد لله انا وفرنا لكم الابواب خاوتنا. خاوتنا بعد ما شفتوا 3 portes في ال blanc، 3 portes في ال blanc 3 lames، انا حلو لكم 2 portes تاعها 3 lames ثاني اللي خرجت قوة الله يبارك، وخرجت ما شاء الله finition خويا وليد. قول لي خويا وليد. قوة finition الله يبارك. خاوتنا هاي لكم خاوتنا 3 lames finition كيما شفتوا 3 portes تاعها، تشوفوا 2 portes تاعها. هذه ال métrage تاعها اللي فيها 2 متر 25. لا شوف مليح. شوف فيها 2 متر 25 خاوتنا. الله يبارك عليك. الله يبارك فيك. زيدوا الارتفاع تاعها. عاوني وليد. الارتفاع تاعها فيها 2 متر 15. 2 متر 15. خاوتنا. 1 متر 25 على 2 متر 15. بارك الله فيك. 125 على متر 2 مترات و15 خاوتنا. خاوتنا نشرح لكم من الداخل، شوفوا من الداخل الله يبارك خاوتنا. تبت خيرك يلا. خويا حليم، الحاجة المهمة في محل اثاث ثقة انه سواء الغرف ولا les garde-robes راه منقايه من الداخل ومن برا. حنا خويا سليم، حنا ما كانش la finition حنا ما نخدموش خاوتنا. حنا هذه هي la base تاعنا في اثاث ثقة، la finition هي اللي عندنا الاولوية خويا سليم. خويا سليم نروحوا نشرحها لهم هنا للداخل اللي درنا فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تلفت خيرك يلا خاوتنا. هنايا نروحوا la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها اللي درنا فيها طاجيره، هنا تجي tringle، وهنا زدنا لها tiroir خاوتنا. هاي لكم. هاي طلع. شحال السعر تاعها خويا حليم؟ السعر تاعها خويا سليم اللي درناه ب 4 ملايين و100 خاوتنا، 4 ملايين و100 واصله montée حتى لباب الدار ان شاء الله. خاوتنا نروحوا ثاني للات، هذه الات خرجت finition خاوتنا، ما نحكي لكمش. خرجت ما شاء الله. شوف على المباشر هاي لكم خاوتنا. حنا هذه هي la base تاعنا، حنا la base تاعنا هي la finition كما قال الاخ وليد، تشوفوا تشك فيها اخويا سليم. شوف خويا حليم. نزيدوا نروحوا لل métrage تاعها. عاونوا وليد. فيها 2 متر 60 خاوتنا. 2 متر 60. 60. نروحوا الارتفاع تاعها خاوتنا كما الله خويا سليم. خاوتنا الطول تاعها 2 متر 60 في الارتفاع خويا حليم. والارتفاع تاعها فيها 2 متر 25. 2 متر 2 متر 25 خاوتنا. la finition خاوتنا واش تشوف من برا تشوفها من الداخل خاوتنا. شوفوا معنا على المباشر. هنا درنا لها 4 les étagères، كي نقولوا 4 les étagères toujours اثاث ثقة فيها تلفت خيرك يلا، فيها 1 2 3 4 5. الله يبارك خويا وليد. نروحوا la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها اللي درنا فيها étagère ودرنا فيها espace pour la. هنايا درنا فيها طاجيره، هنا تجي ال tringle تاعك مخدومة كاع حاجة الله يبارك. plus tiroir هنايا toujours رايه تركيه و finition هذه معروفة عندنا عند اثاث ثقة خاوتنا. والسعر تاعها اللي درناه 5 ملايين و800 واسطه حتى لباب الدار. حتى لباب الدار. خاوتي خواتاتي بعد ما شفتوا deuxième modèle في ال trois lames، نروحوا لل troisième modèle في ال trois lames. ثاني خرجت قوة الله يبارك، finition معروفة عندنا على كل حال. ناخذوا لها ال métrage تاعها خاوتنا، هاي لكم ال métrage تاعها اللي درناه 1 متر 65. 265. 265. نروحوا للارتفاع تاعها خويا سليم. الارتفاع تاعها اللي درنا فيه 2 متر 15. 2 مترات و15. و15 خاوتنا. ثاني تلفت خيرك يلا خاوتنا. finition هذه عند اثاث ثقة تعرفوها وتشوف من برا تشوف من الداخل خاوتنا. هاي لكم bien fini، خدمة متقونه الله يبارك. درنا فيها 4 les étagères، كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تلفت خيرك يلا. ها ليكم trois lames خاوتنا. روحوا la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها اللي درنا فيها طاجيره، هنا تجي tringle وهنا زدنا لها tiroir خاوتنا. finition وحده خاوتنا. خاوتنا والسعر تاعها اللي درناه ب 4 ملايين و600 واصله راكبه حتى لباب الدار ان شاء الله. خاوتنا نروحوا les modèles واحد اخرين في الابواب وصل طلبيات على كل حال في محل اثاث ثقة. اثاث ثقة خمت المشاهدين تاعها وجابت الابواب بعد ما وراكم ال six portes، انا حين les quatre portes خاوتنا. ثاني finition خرجت الله يبارك. هنا درنا deux portes ouvrantes وهنا ثاني deux portes ouvrantes خاوتنا في الابواب. finition الله يبارك. هاي لكم خاوتنا تسبا bois hêtre. Finition عند اثاث ثقة معروفة خاوتنا. هنا درنا فيها trois tiroirs، درنا زوج صغار côté gauche côté droite، وهنايا tiroir كبير خاوتنا. هاي finition خاوتنا، هذه حاجة تعرفوها عند اثاث ثقة خاوتنا. دوك ندير لكم métrage تاعها. ال métrage تاعها فيها 2 متر 6، 2 مترات و60، 6 استغفر الله ربي، 2 مترات و6. 2 متر 6. 2 متر 6. الارتفاع تاعها خويا سليم فيها 2 متر 10. 2 متر 10. الارتفاع تاعها 2 متر 10 خاوتنا. La finition عند اثاث ثقة تعرفوها. هنا درنا فيها 3 les étagères toujours خدمة multipliée حاجة الله يبارك. هاي خاوتنا ماذا بينا تجونا للمحل على المباشر وتشوفوا هذو les garde-robes اللي خدمناهم خصيصا المشاهدين تاعنا والمتابعين تاعنا، وكما يقولوا بالعامية المشتريه تاعنا خاوتنا. دار طلبيات وفرنا لهم ابواب و coulisses خاوتنا. والسعر تاعها اللي درناه ب 5 ملايين و200 خاوتنا، فيها النقل والتركيب حتى لباب الدار ان شاء الله. خاوتنا واش نقول لكم؟ ان شاء الله اثاث ثقة تخمم في المشاهدين تاعها كما عودناكم. حنا نديرو راي براي وجبنا راي والحمد لله وفرنا ابواب ووفرنا لكم coulisses. خاوتنا ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم كما عودتكم اثاث ثقة دائما بجديد. واش نقول لكم خاوتنا بعد كلام سلام.